البكالوريا مرحلة حاسمة في تحديد ليس فقط التخصص الأكاديمي بل أيضا وعلى الخصوص المسار المهني. تلاميذ البكالوريا وموازاة مع استعدادهم للامتحانات يستعدون أيضا لهذه المرحلة ويلجؤون لحسم اختيارهم إلى ملتقيات التوجيه. الملتقى الإقليمي للتوجيه المهني والجامعي في زاغورة عمل على مواكبتهم وتوجيههم طيلة 4 أيام. ريبورتاج زهاب عزيزي الحسن بالعالي. بثانوية المجد كان لقاء تلاميذ أساتذة وممثلون لمختلف الكليات والمدارس العليا العمومية والخاصة تجمعوا في الملتقى الإقليمي للتوجيه الجامعي والمهني. المستفيدون التلاميذ المقبلون على امتحانات البكالوريا. الحلم ديالي هو انني ندير لا ميديسين، وكان عندي حتى حلم في انني ندير لانجينيوري، ولكن بسبب هذا الملتقى يعني تعرفت ما بقيتش كنفكر غير في لا ميديسين بوحدها، تعرفت على تخصصات اخرين اللي عجبوني وزعما ما نكرهش انني نكمل فيهم. نشوفوا العديد من الكليات باش نشوف الافاق المهنيه والمستقبليه من بعد البكالوريا، وفتحوا لنا قربوا لنا المعلومات بزاف. تقريب للمعلومات وبسط للمعطيات والتخصصات وعرض لآفاق وشروط الولوج. مبادرة تقف وراءها المديرية الإقليمية للتربية الوطنية بمعية المجلس الإقليمي لزاغورة. تقديم نماذج ديال واحد العدد ديال الكليات بما فيها كلية الطب، الجامعات ديال الاستقطاب المفتوح، وايضا المؤسسات ديال الاستقطاب المحدود، وايضا خدموا مع المتعلمات والمتعلمين ديالنا يعني كيفية الولوج لهذه المؤسسات. الهدف من هذا الملتقى التقريب المعلومة من التلميذ باعتماد مقاربة مجالية تتمظهر في التنقل إلى المراكز بدءا من محطة زاغورة، أقدز، تزارين وتاغونيت. الملتقى توقف ب4 محطات داخل إقليم زاغورة. أكثر من 6000 تلميذ وتلميذة تعرفوا على الفرص المتاحة بعد البكالوريا. الشعار: لا طموح مهني بدون هدف مهني واضح.